إلهنا انصر عبادك المستضعفين في غزة، اللهم انصر عبادك المحاصرين في غزة. قد ضاقت عليهم الأرض بما رحبت، قد ضاقت عليهم الأرض بما رحبت. اللهم إنك تعرفت إلى عبادك أنك تجيب دعوة المضطرين، اللهم أنت المجيب وهم المضطرون، اللهم هم المضطرون، اللهم ارفع عنهم البلاء وانزل عليهم السكينة. اللهم انتقم للدماء التي أريقت وللأنفس التي أزيقت وللأعراض التي انتهكت وللمساجد التي هدمت. يا غارة الله، يا غارة الله، جد السير مسرعة. اللهم إنهم ضعفاء، اللهم إنهم ضعفاء، تولهم يا الله. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله